مرحبا. اليوم بدي اورجيكم Scribblenauts. Scribblenauts، انت بتلعب بهذا الولد. هذا الولد عنده ability انه بيقدر يعمل اي شيء. فمثلا تقول له مثلا شو بشي بيخطر على بالك، خلينا نعمل مثلا spaceship. انا عملتها ب spelling غلط فصحح لي اياها. تمام، فبيقدر يعملها مثلا ويمشي. او camel. Dismount. Slender Man ما في. طيب منيح. Anyway، هلا الفكرة انه بده يمشي بقى ويصير يساعد الناس بالمدينة. هلا مثلا هذا بيقول لك I'd better clean up these puddles. Create object mop. أعطيه ال mop، يلا عيش. هذا شو بده؟ Help the street performers develop his career as a rock star. طيب هاي mission، طبعا إذا أخذتها بتاخذ star. He wants to be a rock star, first he needs a better instrument to help him rock. ايه نعطيه درامز أو ليش؟ جيتار. The instrument is awesome, but my band sent additional members. Band members. لا. طيب. Drummer. كمان. Puts on a real show. Stage equipment. What we know is equipment. Speakers. ايوه، فاعطاني ال star. طبعا في missions صغيرة اللي هي هيك على السريع مثل اللي عملتها قبل شوي تبع نظف الهاي، بيعطيني شقفة من ال star. هذا شو وضعه؟ I'm tired of standing. Okay. Chair. طيب. لا، sorry. I want to buy something from the stand, but I'm broke. طيب. Money. Level complete. نروح على اللي بعده وهكذا. فاللي بحب هيك شيء ترى لذيذة. هلا انا كاني شفت في عندك ال Steam Workshop، فيك تعمل فيه characters. مثلا اذا بدك تلعب ك Slend، تكون Slender Man او Uncharted او whatever، فيك تجيبهم. فبال Steam Workshop في كتير add-ons، راح احط الرابط تبعها، فيك تاخذ اي شخصية وتلعب فيها. فهذا يعني شيء حلو. Help me befriend my birds. Bird feed. Okay. لا. Will you help get our ball? Be careful not to touch old man's lawn. Long stick. ها، fishing pole. Pick up. لا، بتعرف بدي اعمل هي قبل ما اسكر الفيديو. Use. Aha. Okay، فهي هي ال game. في كمان version تاني اللي هو تبع DC Comics، في باتمان وسوبرمان وما بعرف شو، نزل جديد. واذا اخذت لهي ال game على ال Wii U، في عندك كمان زيلدا وماريو والقصص هاي. طبعا game خفيفة لذيذة كتير، يعني ما بدها وجع راس، تجي it's fun جد، يعني كتير حلو. هذا لسه ريموف. Okay، وهكذا. طبعا في عندك الخريطة ال map، فيك تروح على اي مكان بدك اياه، وبدك تخلص بقى المهمات كلياتها وتظبط امورك بالقصص هاي. لا تنسوا تعملوا like و subscribe و share وكل القصص. لا تنسوا في الروابط موجودة على ال description، وبنشوفكم بعدين.